علاه انت كتسبيكي l'anglais؟ علاه مالك حقرتيني؟ راه l'anglais عندي معاها. يلا بين ليا كاع نسمع هاد الشهادة ديالك. اييه، yes, of course، how are you؟ كاميو زبل دايز حبط ال rideau. عاود عاود، اش قلتي؟ عاود. كاميو زبل دايز. كاميو الزبل دايز. عيط لي راه اضطر قدام الباب، قول ليه هزو. كاع calculatrice هي حتى هي مزيانه، stylo bic. اش بين ندير اصاحبي بهاد الدفتر؟ حطوا ليا هنايا خاو. شد شد اصاحبي هاد النتيجه، شد. اش بين ندير بهاد النتيجة هادي؟ خويا مصطفى، انت عشيري ياك وصاحبي، دير معايا واحد المزيان يتحسب لي دوك النقط شحال خاصني نجيب في الامتحان باش ننجح. اييه مرحبا، بلاتي بعدا نشوفو. هاي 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 الناس واعرة. 16 في الاجتماعيات، 19 ونص في الاسلاميات، 18 في الانجليزية. ما بقيتي ساهلة معلمة. لا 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 صاحبي، ماشي هذيك اللي بغيتي تحسب ليا. ها هي هذيك اصاحبي راه مزوره، حسب ليا هادشي. اي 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 والله الا قال لك 16 في الاجتماعيات هو جايب فيها 6، والاسلاميات جايب فيها 2. المعلمة الاسلاميات يعني خاصك تجيب فيها مزيان، بقى تعوج عليها راسك تما. اخويا مصطفى بلا ما تزيد عليا حتى نتايا، حسب لي اخويا دوك النقاط شحال خاصني نجيب باش ننجح في الامتحان. زيد اسيدي نبداو. الفلسفة شحال ناوي تجيب فيها؟ اخويا الفلسفة دير ديك 14. ها انا نعم اسيدي، ها 14. والعربية نعم اسيدي شحال ناوي تجيب فيها؟ اخويا العربية ما عنديش معاها، نكذب عليك، دير هي ديك 7.5، هي اللي تنجيب نيت في القسم. 7.5؟ امي كرشي، 7.5 كي درتي ليها اخويا؟ جيب في الفلسفة مزيان، والعربية اللي كنهضروا بها حنا وتاعتنا جيب فيها 7.5، ما شاء الله ولك واسع النظر. سير ها 7.5 نعم سيدي. والانجليزية شحال ناوي تجيب فيها؟ الانجليزية هادشي لا ما قدرنيش الاستاذ، دير ديك 18. 18؟ اخ نعم سيدي، welcome welcome، ها 18. علاه انت كتسبيكي l'anglais؟ علاه مالك حقرتيني؟ راه l'anglais عندي معاها. يلا بين ليا كاع نسمع هاد الشهادة ديالك. اييه، yes, of course، how are you؟ كاميو زبل دايز حبط ال rideau. عاود عاود، اش قلتي؟ عاود. كاميو زبل دايز. كاميو الزبل دايز. عيط لي راه اضطر قدام الباب، قول ليه هزو. والله الا عارفها. ما كانش عليك اصاحبي تزور النتيجة، كان عليك تصالح والديك من الاول. وراها صاحبي ما كانش في راسي واش غادي يطرى ليا هكا، قلت زعما حتى للدورة الثانية ونجمع راسي. عرفتي لا ساق ليا الولاد الخبر زورت النتيجة، هادي هي الاخرى ليا. غير خلاه الله وصافي. يلا با سفيان، دابا غادي نجمع لك النقاط ديالك على بركة الله. اذكر رجليك والتمرك كاملك كترعد، ياك شي باس ما كاين. وانت خا مصطفى، راك عارف الوالد عندي كيفاش جاي، صعيب شي شويه الوالد صاحبي، صعيب. كي داير؟ نص بيض ونص كحل. المعلم، الله الا قفرتيها بالله. عرفتي البلاصه فين تتعلقوا الحولي في العيد الكبير؟ تما فين بغيتي تعلقها وليدي. طلب الله وطلب الوالده. دابا غادي نعطيك المعدل ديالك السي سفيان. لا باقي تطلب باش ما تصدمش. هاين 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 هاين. اخ والله الا يصحاب لي انا واش انت قراي في القسم، انت تجلس ليا في الطاوله الاولى وجايب ليا في المعدل 8.37. اخويا شوف لك شي commissariat، زعما بغيت نقول لك اقرب خيريه سير ليها وشوف لك شي خدمه فيها، انت ما بغيتي تقرا. لا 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 صاحبي، شنو درت؟ الله صاحبي، ناري ناري. هادي هي الاخرى ليا مع الوالد، هادي هي الاخرى ليا مع الدار كاملين، هادي هي الاخرى. اخويا شغلك هذاك، انا بعدا جبت 9، انت جبتي 8. الا كاع قالوا لي شي حاجه نقول لها راه فايتو بواحد النقطه. اخا مصطفى، واش ما كاينش كيفاش دير زيدني واحد شويه، شي 20 20. واش انت مرض ولا مالك؟ واش بغيتيني انا نزيد مع الطريق؟ ماشي انا اللي كنزيد، الاساتذه اللي كيزيدوا الصطافيطو واللوبيا. شكون فيكم اللي زور النتيجه؟ ياك ما انت سفيان؟ لا الوالد، ماشي انا اللي زورتها، راه مصطفى اللي زورها. شنو هو؟ ماشي انا اللي زورتها عمي، لا عندك. سفيان اللي زور نتيجه. الا كاع ما تيختيني ها هي شوفها. ها انت عمي، ها بيعطيني الرشوه في رمضان، جابت ليا 200 درهم. الله يهديك الوليد، اش 200 درهم؟ ما كاين لا 200 درهم لا والو. منين جاتك هادي؟ منين جاتك؟ كاع ما عندي انا اللي باك ما عنديش هاد 4000 ريال. واخا هاد 4000 ريال حنا سالينا معاها، راه ندوزو لك النتيجه ديالك الزوينه نشوف واش فيها. اجي فين غادي يا معلم؟ باك هذاك انت بتخليني ليه؟ واش انت مريض ولا مالك؟ ريح الله. جوج في التربية الإسلامية. مرحبا بك، مرحبا بك وليدي عندنا في الإسلام، مرحبا بك. كتفهم من الدارجة شوية؟ كتفهم اش كنقولوا في الدار؟ كيبان لي انت حتى الشهادة ما حلاش حافظها. شهد شهد نشوف اش حافظة. شهد المسخوط الله هاك. عفاك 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 الوالد، عفاك عفاك الوالد. الله أكبر الله. اشنو الاذان؟ ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. لا.